انا اختي كنقرا في Unity College. دابا دوزت ال placement test ديالي وبديت تنقرا في المستوى ديالي ديال اللغه. بالنسبة لاي programme بغيتي تقراي، خاصك ضروري تكوني واخده تقراي اللغه، حتى اللي عندهم مستويات، يعني المستوى ديالك كيتحدد على حسب هذاك ال placement test اللي قالت البنت اللي قالت لنا دابا. فانا دوزته، يعني الا بغيتي تقراي اي حاجه، اي ديبلوم يكون عندك، ولا تاخدي ال associate degree ديالك، ولا تكملي قرايتك، خاصك ضروري دوزي من هاد ال process هادي. الحمد لله كانت هذه هي اول خطوه. البنات اللي بغاو يدوزوا هاد ال test هذا، خاصكم تمشيو ل Unity College اللي قريبه ليكم وكدوزوا امتحان كيحدد ليك المستوى ديالك في اللغه، حيت ضروري خاصك تكوني مدوزه تقراي اللغة اكاديميا عاد يمكن لك ديري شي programme. حتى الا كان المستوى ديالك مزيان في اللغه، غدوزي داك ال test وغيحطوك في، يا اما غيعطيوك نيشان تقراي واحد هذاك ال ENG 111 يمكن، وكتبداي في ال programme ديالك، ولا كتبداي اللغه، كتكملي بعدا ال ESL ديالك، تاخديه كامل، عاد يمكن لك ديري شي programme.